احذر من انه اي واحد بغى يتكلم في اي موضوع ما، خصوصا اللي كان كيتعلق بالصحة ديال المغاربه، الصحة ديال البشرية ككل، انه غير يضبط الميساجات ديالو ككل، يضبط ويعرف النوع ال message اللي بغى يوصل للناس، ويتفادى النوع ديال الرسائل اللي ممكن تكون عندها قراءات متعددة وتاويلات. وإلا شفتوا من بعد الرسالة ديال السي باسو، وانا اتفهمه لانه c'est vrai ما خصهمش يكونوا الفهيميه بزاف من اي جانب، الفهيميه ككل ما خصهمش يكونوا. انا كنتفهم اللي كيقدر يخدم في اوتيل، اللي كيقدر يدير spectacle، اللي كيقدر يدير animation، زعما نفهمها، الله يكون في عواننا، كلنا رزقنا هذا كنحاولوا نحافظوا عليه، ولكن نتفاداو الرسائل اللي تفهم.